احلى شيء من تقعد هنا بالشول وبس هذا المكان تقعد به، اللي هم الصيادة يسمونه الصوباط، مكان مالتهم الراحة. وهاي كليتها هاي السواتر تشوفونها، هاي الدوشة مالتهم. وهاي القعدة الحلوة. طبعا الصبح صرنا لنا بس شوشمة هاي واخوتي الاعزاز من تالي خطيه حياكم الله. انعلست مو؟ اي والله معلوش زين. بعد تاخذ شيء هاي شوشمه شلون طيح. بس عمك وشغله تسوى الطلعه هاي كليتها. تعرفونها شنو؟ مو بس لمتنا اخونا ابو فلاح. شوف شو مسوي لنا هاي الطير اويلي. هذا الدهن كله مال الطير. هذا الدهن والله عاش تيدي زيت ولا كل شيء، هذا الدهن مال الطير. والله عاش تيدي يابا. والله بس ابو فلاح ترى هذا الزيت الموجود الدهن مال الطير. انت مبين هواي عالفه. اي احتياط. اي نون هاي 10 نون ماكل هاي 10 نون شوفها. عاش تيدك. هاي المرقه راح اسويها حمراء لو بيضة؟ هاي مكبوسه كبسه. وهاي تردون حمراء تردون بيضة بكيف. والله كل شيء كان احنا نريد نروح نصيد ناكل كل شيء كان نروح نصيد. جواد اليوم انت كسريتك هاي العضبه جايبها؟ انا بنتك والله تحدي وياك. يلا خوش. وين وش اسمه كاميرتك؟ هاي كاميرتك. انا عم كاميرتي راح البسها براسي وكاميرتك البسها براسي. تحدي لو سيارتي لا تطيش. شوف يعني يصيد اكثر يعني يصيد اكثر. جواد ترى منه عندي فيديوهات مال الرطوب. اخذ مني. هلا ابو فلاح. الشباب كتلهم الجوع. هلا ابو فلاح. حياك الله ابو فلاح. هلا بالسيد. ما شاء الله. شوف الشغل معدل يا عمي. شوف التشريب اويلي. لا والله موجودات. لوز ابو فلاح لوز. يلا سيد دير التمن. حياك على هذا التمن. شوف التمن ما شاء الله. شوف التمن هاي الكبسه مال الطير. عم نبطل احنا احسن لنا بعد. دوشوا معدل والله ابو فلاح. يدقون عليه. شنو؟ حياتك تكمل. انتوا جوا طلعوا برا. قواكم الله. والله جدر هذا. شيل الثواب ما زين. تعال تعال هنا. لا هنا ليش؟ انا بحسب اعتزل. جواد تعال يم جواد. جايك هنا جايك سيد جايك. حسون تعال هنا قول. عم جواد لو ما انت اليوم احنا ما نصيد. لا والله لو محمود انا علستك نمي. شو بين الطير. ناحية التمرين ناحية. التشريب. هاي يسموها الديميه هاي. اي اليمية هاي بس هي خبطها اليمية على كبسه. خبطه كبسه جوا اليمية وفوق كبسه. نوعين. جواد اليوم ما تصور. انا جايبه. جواد اليوم علي. اليوم انا لك تحدي. يا بصيرك الضخوك لا يتيه. العزاز الف عافيه. الف عافيه على سناك. جواد كلت طواراتك كلهم. اقول لكم هاي الزلم كليته هسه راح ترمي. عز الله ما تظل طيره. اقول لك الطيره هم ترد هناك لاوروبا لو ماكو. هاي ختاميه الموسم نسميها العزوبيه مالتهن نعذب الهن. سامكم العافيه ان شاء الله. ما بس السمين شوفها صغيره ترميها بالجو. شوشمه الخضيريه يا الله. هي راح تبين ان شاء الله بالليل تبين ان شاء الله. لكم الغوالي واحلى تشوشم الاعزاز. ربي يحفظكم. هاي اول صيده. الله يرزق الجميع ان شاء الله. هنا لازم تمشي مسافه كلش بعيده. يلا توصل للنوجه واصدقائي هنا وياي. هاي معاناة الصياد. حياكم الله. لا بس هذا يدور. حموده حبيبي حياك الله. طبعا اليوم حموده بالصدفه شفته. الله يخليك. ولقيته قدامه طالع يصيد. الله يسلمك. قواك الله. يريدك عز سيد. حياك الله. تسلم وكفو. خير قادم ان شاء الله. رايح الدافة الثانية. ايوكم
لا طبعا. كفو. الله عاش ايدك. كفو كفو كفو. هاي ضربه براسي هيك مسويه بيه. يو يابا. اعطك كذا شيء. جيبي ما يطيح. جيبي قوم جيبه قوم ركض. اوقف اوقف. هاي الوزة زينة لعيونكم. الوزة زينة لعيونكم يا أحلى بواني. خلاص احنا ما اتفقنا هيك، ايش عندك جاي علينا؟ ها؟ ان شاء الله تبقى وحده سيد. حياك الله حمودي. بس هو الطير دخل للقاع مالتنا هذا الطير حتى لو انت صدته. قواك قواك والله عاشت ايدك. بطل حمود بطل ذيب ذيب. الله يسلمك. صدت لك طيره خشنه؟ والله هو الصبح صدنا احنا. نعمه نعمه نعمه. لنا 4 وزات و2 براس الاخضر. اي وكوشمات. يم حج رحيم وابو ياسر عمار. وكفو وكفو كفو منكم. كفو منكم والله. دافع عيونكم. يابا جحلت وعلي واردة ثلج قاعد بنص الماي. شوفوا كل شيء معكم. لا طلع ولا كش. هذا الصيد مالتي. هاي الوزة وهذا بربش وحذاف. وبعدنا مستمرين بالصيد ان شاء الله. طق ثاني طق. جواد حبيبي هسه شنو العشاء؟ سيد شوف اول شيء احنا شبعانين ما راح ناكل البط وبربش وما ادري شنو. ايه بالعكس هو اطيب طير مو يعني نقول والله شنو طمعنا بالكبار وما نسويهن، لا والله اطيب طير الحذاف ونسال الدواش. والدليل اليوم الظهر اليوم الظهر شفت الدهن مالته شلون طلع؟ انت صورته. ايه وهذا دواش وهو يعرف. لا والله كلش طيب كلش طيب. هاي البطه ضعيف وطايحه من الضعف. ايه ها شنو شو طقته هذه؟ ما شفنا. جاي تلاحظون طريقة طبخ الطير مو مثل يعني مثلا بالبيت تطبخه. هاي طريقة يعني شوية مثل ما تقول يعني الأغلب ما يعرفوا لها طير المي. وهذا اختصاص أهل الجنوب طبعا. هذا طير المي شلون يتنظف ويتلهب بهاي الصورة مثل ما جاي يشوفون. بعد ما يهلسون الطير يلهبونه على النار. وهذا هيك هاي الطريقة. واحلى شي فقرة الشاي من ندين الإعزاز. كفو اخوي سيد شعب سجاد معدل حبيبي. هاي هنا بس هي سجادتنا. شوفوا احلى شيء بالسفره هي شنو؟ هي الجمع. لا غايتنا انه احنا نجمع هذا الطير من يعني مثلا نريد مثلا محتاجينه او نريد نبيع الطير، لا بالعكس احنا غايتنا انه نجتمع
ونتعرف على ناس ما نعرفها سابقا. اخوي الغالي الله يسلمك قيوسي، بعد روح يا دول الشباب اول مره شايفهم وتعرفت عليهم عن طريق شنو؟ عن طريق الصيد. هذا الصيد مالتنا كليتنا، ما راح اقول فلان او يعني هو هذا رزق. ممكن في يوم من الايام يعني ذن كليتي يصيد هنا واحد، هو رزق. وممكن انه يعني انت يجي يوم ما تصيد، اكو طير بس ما تصيد، هو رزق. الحلقه مالتنا هاي كانت وتعبنا كلش هواي رغم الطينه رغم البرد. طبعا اغلب الشباب نقول 90% او 80% من الشباب اللي يتابعونا ما يعرفون شنو الطير المهاجر وشنو الطير المستوطن. الطير المهاجر غالبا ما يتكاثر عندنا، يجي هنا اكو ظروف تصير بالدول الاوروبيه، مثلا يصير تجمد، ماكو اكل، فهي هاي دوره حياه الحيوان. يجي يقطع آلاف الكيلومترات في سبيل شنو؟ يعيش. هو هذا الحيوان. هناك يصير انجماد عندهم الثلوج بعد ماكو مي ماكو اكل، كلها تجمد الثلوج، فيجي هنا من ذوب الثلوج عليهم ويرجع. يجي هنا ياكل يمنا واحنا مضيفه. احنا ناكلك. نعم والله الضيفه بالجدر. بس احنا مضيفه بطريقه يعني شويه متعبه، اكو ناس تضيفه بغير طريقه. ذبح آلاف كرف. كرف عم قاعدين ببيتنا ما نقدر نحكي. والله انا ما جاي. هذا واحد منهم. لا هو عرف نفسه. يقول عليهم احمد مجرد جماعة الصيد الجار. دواويش. لا عم الرجال لا دوايش السنة يا ما عمي شو اتكلم عبر. الحلقة مال جواد راح اتركها لكم فد شيء خرافي كله بالطين وما ادري ايش سويت جواد. والله العظيم بالطن اللي جاي. حكيتك بمهله بعد. والله شوفوها. يلا تقبلوا تحياتي انا اخوكم سجاد، واكيد ما انسى اخوتي الابطال، ونشوفكم ان شاء الله بحلقات قادمة. في امان الله.